الخوت انا غنمونطي واحد الكادر ديال الالومنيوم ونوريكم الطريقة كيفاش كيتمونطا هنا. الخوت هما الدوزه اللي غنحتاجو، هما هاد البياسات هادو هما اللي غنحتاجو باش غنمونطي هاد الكادر هذا ان شاء الله. هانتوما الخوت انا درت سيليكون بيض وخشيت هذيك البياسات. شوفوا معايا الخوت، هادي ما عرفتش شنو سميتها بالعربيه، المهم كيقولوها بالطالياني squadretto. وهادي وكاين هذا، قبل ما ندخل هادي كندير سيليكون بيض، شوف ها هو كندير هادي، وهنا في التحت ديال الكادر كندير silicone transparent، شوف باش الماء هنايا ما يخرجش منه. شوف ها هي بلاتي، وهنايا تقابت جوج تقابي هادو باش يخرج الماء. شوف هادي هي الخدمة اللي كيخدموا هنايا الخوت الطاليان صحاب الالومنيوم. شوف كي داير. نتوما الخوت انا كملت، شوفوا معايا. شوف بقاو ليا واحد اللعيبات غنخشيهم هنايا، وحده هنا وحده هنايا، صافي وانا كملت هاد الكادر. شوف صافي غنمسحو شوية ب de l'eau ب l'alcool، صافي سالات الحفلة. ها هما الخوت، شوف كتخشى وحده هنا، شوف صافي وحده في الجهة الاخرى، وكتبقى تضرب شوية بشوية، شوية هنا شوية هنا، صافي حتى كيدخلوا كاملين. ها هما الخوت، شوف صافي وهاد انا شوية غنمسح هادو صافي. وهنا حتى هذا غنديرو هنا، شوف ما عرفتش سميتو بالعربية، المهم كيقولوا لي بالطاليانيه guarnizione. ها هو الخوت، شوف ها هو درت هنا ال guarnizione ودرت ليه الكولا باش يتشد هنا، درت لتحت. شوف صافي ها هو الكادر الخوت كمل، ساليناه، نسال الفيديو ديالنا.